السلام عليكم، مرحبا بكم في النهار العاشر من تحدي سايتاما وان بونش مان. دابا 46 دقيقة، غادي نتمشاو حتى لواحد البلاصة هنا قريب باش نبدا ال footing، نبدا الجري. آخر مرة درنا 10 الكيلومتر، أول مرة دابا، ولكن درتها في الجيم. دابا غادي ما كندرش، غادي نكمل 10 كيلومتر لحقاش ما كاينش الوقت بزاف. خصني نتريني وخصني ندير، خصني نجري وخصني ندير التمارين وخصني ندير كلشي. وكيف ما بديت كنقول ديما في ال vlog بانني خصني ندخل الخدمة في 8:30. المهم ماشي مشكل، غادي نحاول ندير اللي قدرت عليا في ال minimum، هو 5 كيلومتر والتمارين اللي كنديرهم ديما. المهم انا غادي نبدا الجري ديالي من هنا، غادي ندوزو لواحد البلاصة جديده، غادي نمشيو دياغونال، الشارع دياغونال، نمشيو لطوري اكبر، من بعد غادي ندوزو للبحر، تما غادي نديرو التمارين. المهم نبداو النهار ديالنا بحال ديما. Vamos. المهم غادي ندوزو من الطوري اكبر. كاين بزاف الناس كيعرفوه، واحد ال monumento معروف هنا في برشلونة. تما غادي ناخدو شارع دياغونال اللي هو الشارع الوحيد اللي كيقطع برشلونة كاملة من الفوق حتى لتحت. ونتما نهبطو نشرح حتى البحر، نديرو التمارين ديالنا ونكملو. يلا يلا، درت جريت دابا 500 متر، مازال ما كملتش 1 كيلومتر، الا كنسخن. يلا كما شفت هذا هو طوري اكبر، واحد طوري هي ماشي السكنه، ما كيسكنوش فيه الناس تما. تما كاين oficina ديال الخدمه، ما كاين شي واحد شي oficina شي حاجه، كاين بزاف، كاين كلشي. و كاين هنا شوف كلشي كيعاودوا بالبني هنا في الطريق في برشلونه، الطريق كاملة بالبني وداكشي كيعاودوا يصلحوا داكشي. 1 كيلومتر. يلا هذا هو شارع دياغونال. هنا كيدوز الترام، وهذا الشارع هذا هو الوحيد. كيف المنظر زوين حق، هو الشارع الوحيد اللي كيقطع برشلونة كاملة من فوق حتى لتحت، من الفوق حتى لتحت كلشي. 2 كيلومتر، الرجم ديال الكيلومتر الثاني احسن من الاول. ديما كتبدا غير تسخن في الاول داكشي. حقا المنظر زوين في هاد الشارع. واو، هذا واحد لوتيل ميليا سكاي، هذا واحد multinationale، هاد multinationale ولاد الحرام خدامين مع كاين مع اسرائيل، United States، تجمع المعلومات ديال الناس بحال base de datos، عرفتي يقولوا ليه. المهم كملوا، يلا دابا 2 كيلومتر شي 200 ولا 300 متر، مازال لينا النص ديال هادشي. هادشي كامل ديال دابا 3 كيلومتر. وهذا. هذا Diagonal وهذا هو Diagonal Mar، وهذا هو الحي ديال Diagonal Mar. احسن حي تعجبني انا الحقيقة في برشلونه، زوين واعر بزاف. الى الشمس كتضرب فينا، الله اعلم، زوين البحر. بقى نيشان بحال هكا، نيشان من هنا ولا من هنا. غنمشيو من بعد الطريق شوية باش نزيدو اكثر من 5 كيلومتر. يلا vamos. 4 كيلومتر. هذا دابا في وسط Diagonal Mar. هذا اوتيل هيلتون هنا في ال centre. هذا واحد centre commercial سميتو centre commercial Diagonal Mar. هذا اوتيل برنسيس، هذا واحد الاوتيل اخر، هذيك ديال موفيستار، ديال التليفون، شركة ديال التليفون. دابا نمشيو هنا direct حتى البحر ونكملو 5 كيلومتر ديالنا. دابا الساعة دابا 7:15، 7:15، غادي نوصل نكمل كيلومتر، ندير التمارين، تكون وصلت 8، 8 وشي حاجة. خصني نرجع للدار بالزربة، ندوش، نبدل حوايجي ونمشي للخدمة. المهم vamos، 4 كيلومتر شي حاجة، نكملو 5 كيلومتر. vamos دابا نوصلو للبحر. غادي نحاول نكمل هاد الكيلومتر. المهم دابا وصلت 4 كيلومتر وشي 500. Vamos vamos vamos. المهم هاد الناس خالقين السعادة. نشوف وحدة يا وابو. قلت لهم زعما الصحة داكشي زوين، قال لي شكرا. خالد خرجوا خلقين السعادة. شوفوا الضوء ديال الشروق مزيان. Vamos نكملو 5 كيلومتر. غادي نحبس هنا ندير التمارين ديالي في هذا الجو مزيان تبارك الله الحمد لله. والبحر هذا واحد الجو زعما واعر. نكملو الجو التمارين ديالنا. ما جاتش اليوم الساعة، كاين دابا تكون 7:30. المهم نكملو التمارين ديالنا. Vamos vamos. 5 كيلومتر ماشي مشكل. البارح درت 10، اليوم درت 5. والله قادر نجري اكثر، قادر نجري 10 كيلومتر tranquille، ولكن ما عنديش الوقت. البارح تعشيت مع شي صحابي وتعطلت بزاف، وصلت للدار حتى 12:30، ودرت واحد l'effort كبير باش فقت اليوم في 6. المهم مشكل. Vamos. بديت ندير التمارين وخليت التليفون تيصور وداكشي، ولكن صور ليا غير النص. والنص الاخر تصور، لحقاش التليفون عمر، عندي 255 جيجا في التليفون، عمرعاش كامل. نسيت ما محيتش داكشي اللي كنت كنصور قبل، وصور ليا غير 7 دقائق من التمارين. المهم انا درت التمارين كامله، ما عرفتش سمعت في الفيديو كنت قلت قبيلات ولا لا. هنا الريحة خانزه، واخيب بلاصة قدرت نختارها باش نتريني فيها هي هاد البلاصة هذه. الحقيقة كتبان زوينة من برا، التشميشه وراك والرمله والبحر وكل شيء، ولكن الريحة خانزه، الارض ماشي مزيانه، بحال هكا، شوف، وحده طالعه وحده هابطه، وكاين هنا واحد الهبطه ما كتخليكش تريني ودير كاع ال entrenamiento ديالك tranquille وبالراحه ديالك. وهاد الريحه عاطيه بزاف، الريحة خانزه بزاف. كاين بزاف ديال الزبال هنا ملاوح وداك الشيء. واحد ما يتغرش بلاصة تشوف التصويره زوينة ولا هذا بحال الحياة ديال شي واحد. بزاف الناس حياتهم بحال هكا، كتبان من برا زوينة وكتشعل واعرة وهذه، ولكن من الداخل عاطيه الريحه. لا، واحد النصيحه، كل واحد يحاول يغير حياته من الداخل، من هو اللي فيه من الداخل. الا غيرت حياتك من الداخل، كنتي فرحان مع راسك ومع الله سبحانه وتعالى ومزيان مع راسك ومع كلشي، حتى هذيك البرا كلشي غادي يولي مزيان. اما الا كنتي كتبين داكشي راك واعر وراك بابا بابا ودي من الداخل ماشي مزيان. كاين بزاف الناس حياتهم بحال هادي. بدل حياتك انت، التغيير راه كيبدا من الداخل، من داخلك. الله لا يغير ما في قوم حتى يغير ما في انفسهم. كتغير انت من الداخل، الساعات كلشي غادي يبان لك مزيان. غادي نختم هاد ال vlog هذا. داز vlog مزيان الحمد لله. كملنا النهار العاشر، عطنا 11 يوم من التحدي هذا. نمشيو دابا تقريبا 8، خصني نمشي للدار نبدل حوايجي دغيا وندوش ونمشي للخدمه. شكرا بزاف على كل شيء، شكرا بزاف على المتابعه. مع السلامه، نهاركم مبروك.